الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 6 من يونيو شهدت جبهات سومي وخاركيف وميرنوغراد تطورات هامة للغاية مع تقدم لكلا الطرفين. الضغط الروسي كبير في بعض الاتجاهات والضغط الأوكراني أيضا كبير في بعض الاتجاهات. فما الذي حصل مع ساعات مساء 6 من يونيو؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو، وأتمنى من حضرتكم أحبائي دعم القناة، مشاهدة الفيديوهات للنهاية، مشاهدة كل ما تقدمه القناة من معلومات هامة حول مسائل مختلفة ومن زوايا مختلفة، سواء لحرب في روسيا أو للتطورات العسكرية في أوروبا أم في أماكن أخرى مختلفة. نبدأ من جبهة سومي، حيث الوحدات الروسية كانت قد تقدمت في المنطقة الموجودة هنا من هذه الحدود الروسية الأوكرانية في شمال سيدوريفكا. التقدم في هذه المنطقة يأتي استكمالا لعملية روسية تنفذها وحدات الجيش الروسي في هذا الاتجاه في محاولة لتأمين الحدود. واليوم الجيش الروسي تمكن من السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.35 كيلومتر بامتداد 2.13 كيلومتر. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تتحرك وتواصل عملياتها في هذا الاتجاه، سواء نحو يولانوفي انطلاقا من هنا أو سواء نحو هذه المنطقة ككل، للضغط على البلدات الموجودة في هذه المنطقة. يعني إن كنتم تلاحظون يوجد هنا مجموعة من البلدات والقرى. الجيش الروسي اليوم يقاتل باتجاه باشيفسك في هذه المنطقة، يتقدم نحو إيلانوفي وأيضا باتجاه هذه المنطقة، وأيضا عمليات تقدم على طول الحدود هنا تنفذها الوحدات الروسية. الهدف الضغط قدر الإمكان على القوات الأوكرانية من عدة اتجاهات وليس فقط من اتجاه واحد، لدفع الجيش الأوكراني للتراجع قدر الإمكان. إذا هذه هي الحال في هذا الاتجاه من سومي. في الاتجاه الآخر من سومي القوات الروسية أيضا كانت قد تقدمت مجددا في محيط ميروبيليا. الوحدات الروسية تعمل في هذه المنطقة، بداية سيطرت على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم 2.5 كيلومتر وبامتداد 1.62 كيلومتر. على طول المنطقة هنا القوات الروسية كانت تعمل على تأمين الغابات والمناطق المفتوحة في هذا الاتجاه. كما تلاحظون التحركات الروسية حاليا في هذه المنطقة هي في محيط زابسيليا، ميروبيليا على طول الطريق الرئيسي، وفي هذا الاتجاه وفي ميروبيلسكي. هنا الضغط الروسي متواصل. لماذا؟ هذه المنطقة هامة للغاية لأنها تقع وتؤمن عددا من الطرق، يعني التحرك في هذه المنطقة وهذه الاتجاهات يساعد في العمل على هذه الطرق باتجاه مدينة سومي هنا كما تلاحظونها، وأيضا يساعد على الربط بين هذه المناطق ببعضها البعض، وبالتالي العمليات هي مترابطة مع بعضها البعض. والضغط على نطاق أوسع في هذه الجبهة يساعد على الضغط باتجاه سومي، والضغط على مناطق مختلفة وأوسع في سومي هو ضمن حالة تأمين الحدود بشكل كامل كما تلاحظون. أما في سومي نفسها أيضا كانت القوات الأوكرانية قد عادت للتقدم باتجاه رياسني ودخلتها من جديد. الجيش الأوكراني تمكن من السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. دخل الجهة الغربية لهذه البلدة. كان عمق التقدم للوحدات الأوكرانية نحو 1.5 كيلومتر بعرض 1.25 كيلومتر. القوات الأوكرانية تمكنت خلال هذه العملية من السيطرة على مجموعة المنازل الموجودة هنا وهذه المنطقة. هذا التقدم الأوكراني في هذا الاتجاه حاليا تحاول وحدات الجيش الروسي، وحدات اللواء 34 استيعاب هذه الهجمات. طبعا أعود وأذكركم بأمر هام للغاية أحبائي. إن كنتم تذكرون حين أرسل الأوكران قوات من جبهة كوبيانسك إلى سومي وخاركيف، جرى نشر الكثير من القوات على خط المنطقة الممتدة هنا. لماذا؟ الروس حينها سيطروا على تراتوتيني ونوفوديمتريفكا ورياسني، والأوكران يريدون حماية كراسنوبيليا، هي هامة للغاية، هي إحدى البلدات
الهامة التي تقع على طول الطريق المؤدي إلى مدينة سومي أيضا، يعني هنا كما تلاحظون. وبالتالي هذه العمليات مترابطة كما أشرت لكم منذ قليل. والقوات الأوكرانية حين أرسلت تعزيزات إلى هذه المنطقة كان من بينها وحدات متخصصة بالهجوم. نجح الأوكران نوعا ما بإيقاف التقدم الروسي في هذه المنطقة، وحاليا بدأوا بتنفيذ هجمات مضادة. علينا الانتظار كيف ستتصرف القوات الروسية حيال هذا. والآن نصل إلى أمر هام للغاية في خاركيف، أمر أريد تصحيح بعض المعلومات والحديث عن معلومات هامة أخرى. بداية، هنا المعركة باتجاه كوزاتشالوبان قد بدأها الجيش الروسي، قد بدأها كما تلاحظون بالسيطرة على هذه المنطقة، والعمليات لا تزال مستمرة. حاليا الجيش الروسي موجود في المنازل الأولى من هذه البلدة. هذه البلدة هامة للغاية، أشرت لكم في وقت سابق هي تقع على طول الطريق المؤدي إلى مدينة خاركيف، وبالتالي هذا يحسب وكأنه تحرك روسي، يعني يضعون دوما أسوأ الاحتمالات وكأنه تحرك باتجاه مدينة خاركيف، دون أن ننسى أن الوجود الروسي في هذه المنطقة أيضا يعني منتشرون، وأيضا هم موجودين على طول الطريق المؤدي إلى خاركيف. أما أريد تصحيحه هو بعد القوات الروسية عن مدينة خاركيف. من منازل أولى في كوزاتشالوبان حتى مدينة خاركيف يوجد نحو 32 كيلومترا، سبق وقلت نحو 20 ولكن قلت لكم لست متأكدا. اليوم المسافة بالضبط هي نحو 32 كيلومترا إضافة لبضعة أمتار قليلة أخرى. المعركة قوية بهذا الاتجاه، والقوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان الصمود في هذه المنطقة بمعنى عدم خسارة أي منزل، وليس الصمود بمعنى وكأن البلدة تحت السيطرة الروسية بمعظمها. يحاولون قدر الإمكان أن يحافظوا على هذه البلدة بأكبر نسبة عالية تحت السيطرة، كي لا يكون هناك انتشار روسي وتبدأ معركتها بقوة جدا، وبالتالي تدخل ذلك في حسابات أخرى مختلفة. الآن نذهب مباشرة إلى جبهة بوكروفسك وميرنوغراد. هناك أمر هام، بعد سلسلة من الهجمات لمدة أكثر من أسبوعين القوات الأوكرانية تمكنت من الاختراق والتقدم باتجاه رودينسكي. الجيش الأوكراني سيطر على هذه المنطقة هنا كما تلاحظون. عمق التقدم للجيش الأوكراني بلغ 1.67 كيلومتر بعرض 860 مترا. عمليات الجيش الروسي حاليا كما تلاحظون يعني تضغط بقوة، حيث أي محاولة دخول يتم الاستهداف مباشرة، ولكن الأوكران منتشرين وسط مباني، والانتشار وسط مباني يصعب نوعا ما داخل البلدات الكبيرة وداخل مباني معينة عمل الطائرات بدون طيار. لذلك المواجهات مباشرة بين الروس والأوكران في هذه المنطقة الذين يحاولون احتواء هذه الهجمات. في المنطقة المحيطة البعض قد يسأل كيف يدخل الأوكران إلى هذه المنطقة. سبق وشرحت لكم أحبائي أنه هذه المنطقة حيث يوجد هذا المكان الجيش الأوكراني يستخدمه كمنطلق لعملياته باتجاه رودينسكي، وهو سبق يعني أن كان أمرا هاما في العمليات السابقة. لذلك حاول الروس قدر الإمكان السيطرة عليه، ولكن بقي رمادية، منطقة رمادية لفترة طويلة. هذه الحال في رودينسكي يجري متابعتها كما بقية الجبهات. في بوكروفسك هنا في شمال الجبهة الجيش الروسي تمكن من السيطرة على كامل هذه المساحة باتجاه شيفشينكو. تتحرك القوات الروسية في هذه المنطقة كما تلاحظون. هذا التقدم الروسي كان بعمق 1.48 كيلومتر، أي كيلومتر ونصف تقريبا، بامتداد 1.76 كيلومتر. القوات الروسية تواصل تحركاتها في هذا الاتجاه. كما تلاحظون القوات الروسية والأوكرانية كلاهما لديهما أهدافهما الخاصة يحاولان التركيز عليها، وفي نفس الوقت يحاولان التصدي لتحركات الطرف الآخر. هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضراتكم مشاهدة الفيديوهات الموجودة في القناة، استفيدوا منها قدر الإمكان، شاركوها ليستفيد الأصدقاء، ورجاء خاص دعم القناة بكافة الوسائل ليستفيد الأصدقاء ولتستمر القناة من المعلومات التي تنشرها هذه القناة. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.